بكم bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. اليوم البنات حبيت نشارك معكم la recette هذه تاع المقارون بالمرقاز. C'est une recette سهلة وتبريباريها facilement. Donc directement نروح نوريكم المقادير. هنايا عندي une quantité تاع المرقاز ماشي مقيده، اللي عندك في الدار ديري، عندك زوج ديري زوج، عندك كيما تحبي تزيدي تنقصي كيما تحبي. Donc une quantité تاع المرقاز تشليها bien sûr très bien. عندي paquet تاع المقارون، donc المقارون هذا coupé هذاك صغير 500 غرام. هنايا عندي حبه تاع طوماطيش كبيرة، وعندي حبه تاع بصل moyenne تاني، عندي زوج فصيصات تاع الثوم، وعندي شوية تاع راس الحانوت، شوية الملح feuille تاع روند، شوية تاع فلفل عكري مع الملح، مع مغرف تاع la tomate concentrée. على بالكم بلي المرقاز كاين كلش فيه، كاين بزاف تاع الحوال، donc c'est pour ça ما لازمش نديرو بزاف تاع les épices. Directement حطيت la cocotte نتاعي تسخن ونبداو نديرو المراحل. Donc voilà، بديت شعلت la cocotte نتاعي هنايا وشعلت النار. Donc نبدا نديرو المقادير نتاعنا. Donc ندير عليه هكذا مغرف تاع زيت الزيتون، parce que قلت لكم مرقاز كاين كلش فيه، donc ما نسحقوش نديرو بزاف تاع les épices. Donc directement ناخذ المرقاز نتاعي ونبدا نحطو هنايا. و même temps درت الماء يسخن باش نمرقلو la cocotte نتاعي. Donc voilà، قلت لكم شليه. Donc نسيي نقلي المرقز هذا، donc ما نطيبوش 100%، نطيبو نص طياب برك ومن بعد نكملو la suite. Donc دوكا نبداو نزيدو المقادير الاخرين. Donc نبداو بالبصل هذاك. Donc نحط البصل يتقلى هنايا، نزيد عليه la tomate كيف كيف نديرها هنايا، وناخذ الثوم هذا. قلت لكم ما نديروش بزاف parce que المرقاز كاين كلش فيه. Donc زوج فصيصات تاع ثوم، Donc بعد ما خليت البصل يتقلى شوية، دوكا نجي نكمل ندير la tomate هذيك تاع concentrée، المغرف هذاك تاع طوماطيش، نزيد ندير ورق تاع الروم، شوية تاع الملح مع الفلفل العكري plutôt البابريكا، نزيدهم من هنايا، نخليهم يتقلاو مليح. ومن بعد حتى يطيب البصل هذاك مع la tomate باش نزيدو les ingrédients الاخرين. Donc ومن بعد نروح نحي المرقاز هذاك هنايا، نخلي la sauce نتاعي طيب bien parce que المرقاز facilement برك يطيب. Donc نحي المرقازات هادو لهنايا ونكمل نطيب واحد 4 ساعة الحوال هادو. Donc à tout à l'heure. Donc قبل ما نمرق لها la cocotte نتاعي، نبدا ناخذ هكذا مغرف هكذا une louche، ونروح نحي ليدام هذا. Faut pas واحد ياكل ليدام هذا، نحي هكذا. تاخدي une bouteille تاع بلاستيك هكذا، قرعه تاع بلاستيك باش ترميها direct، خاطر ما لازمش ديري هذا في لافابو تاعك في l'évier تاعك، sinon يبوشي لك. Donc كيفاش ندير انايا، نديرو directement هكذا dans une boîte en plastique، ومن بعد نخليه يبرد ونرميه directement. Donc تنحي ليدام هذا، قلت لكم c'est pas bien، ما لازمش l'essentiel تاكلي تبعي برك البنه. Donc voilà، نحيت ليدام هذاك، شفتوا la quantité اللي نحيتها هاولي. Donc هذا نرميه bien sûr. نحرك مليح la sauce هذه ومن بعد نمرق لها، نجيب الماء. Donc voilà، دوكا نمرق la cocotte نتاعي هكذا شويه، نخلي هذا de côté نسحقهم، نمرق لها ونخليها تطيب بالعقل. نرجع لها الغطاء نتاعها. Donc هنايا خديت الماء درتو يغلي، لتر تاع الماء، ندير عليهم هكذا شوية تاع الملح، ونجيب المقارون ديالي ونفرغو لهنايا. Le temps نطيبوه هكذاك واحد 6 7 دقائق، ما نطيبوش مليح. 5 6 دقائق ومع نوريكم كيفاش يجي المقارون نتاعك وتشليه. تجيبي la sauce نتاعك لهنايا وتاخدي تفرغي لهنا المقارون هذاك، نزيد له نطيبوه هكذا واحد 4 5 دقائق. ما طيبتوش 100%، درتو برك pendant 7 minutes هكذاك. Donc نخليه هنايا يكمل مع la sauce هذه، يشربها الكل باش يشرب la sauce هذه، ومن بعد نوريها لكم في صحن التقديم. Donc البنات، هاوليك في الاخير كيفاش جا المقارون ديالي بالمركاز. Donc تاخدي المركز هذاك تقطعيه en deux وتحطيه هكذا داخل الطبسي نتاعك، ومن بعد تزوقيه هكذا برك بالمعدنوس، تعطيلو une belle couleur، وتاني ديري له عليه هكذا شوية تاع الفخوماج هكذا المحكوك هكذا باش تاني يجي بنين اكثر. Donc المركز هذا قلت لكم facile، تقدري ديريه في ربع ساعه. هاولي كيفاش جات la texture نتاعو، بسم الله، جات très très bien وحاجه سهلة ماشي compliqué. Donc ان شاء الله برك تعجب لكم la vidéo هذه، ولا عجبت لكم la vidéo ديروا لي like. ما عليا نقول لكم الى la prochaine vidéo. Merci, au revoir.